ايوا باش نقول لكم الوصفه اشنو هي. وصفه زيت الجوز الهند. من لم يعرف جوز الهند تيكون بثمن غالي البنات، ويكون فيه منافع كثيره ديال البشره ديالنا والشعر ديالنا وجيلاتنا. تيكون شويه سورتو في فرنسا تيكون شويه بالثمن، تيكون داك اللي ما تيكون شويه مزور، ولكن البيو تيكون غالي. وما كاين ما احسن الا وجدنا شي حاجه في ديورنا وكنعرفوا اش كنديروا فيها. دونك البنات غندير لكم انا بطريقه المبسطه زيت جوز الهند. ايتما يستما اليوم جديد غنحاول نسكر غير الوصفه هي الزيت ديال جوز الهند ديال الكوكو. ما عرفتش عنده شي سميه اخرى بشلحه، انا كنقولها غير زيت جوز الهند. يلا تبعاتي شلو حنا مزيان. واخا البنات غادي نوري لكم سميتو زيت جوز الهند. البنات اللي تشريو ديما الكوك، هذا الكوك ديما تشوفوه الا كان مدم، الا كان مدم حيت فيه جوج زعما سميتو. كاين الكوك اللي ناشف وكاين الكوك اللي مندم. هذا البنات انا شريتو عند الطواركه كيبيعوا داكشي زوين، كتمسيه هكا كتعرفوه الا بالزيت. البنات الزيت غاديه فيه فوالا. لا كاليتي راه ما عندهاش الثمن. انا شريت كيلو ب 3 اورو كالك، درت به بزاف ديال الوصفات وبقى ليا. دروك البنات ها هو جوز الهند. درت هنا 7 د الكيسان باش يخرج لي واحد شويه. عرفتوا ملي كيطيب وكيعصى تعصريه وكتموليه داكشي ما نص كيمشي في لامولينيكس، نص كيمشي في العصير في داك الشيفون فاش غتعصريه وما تيبقى والو. دونك انا غادي ندير هنا 7 د الكيسان والماء غادي ندير حتى يفوت الماء. كيدير كاس ديال جوز الهند كيدير كاس اونص ديال الماء. انا غادي ندير زعما حتى يفوت سميتو المرميطه فاش غادي نديرو ولا لا كوكوط، حيت عندي لا كونتيتي كبيره البنات هانتوما كتشوفوا كونتيتي زعما كبيره. وغادي نديرو في لا كوكوط. هانتوما كتشوفوا عندي لا كوكوط ديالي. انا كاع شوفوا البنات واش كيكون راه نص كيمشي في النار، نص كيمشي فسميتو. فوالا غادي نقربكم شويه لعندي باش تشوفوا الطريقه. البنات بسم الله على بركه الله. دوك غادي نبدا. انا ديالي درتو في الطنجره ديال الضغط. ديروا شي حاجه كبيره حيت انا عندي 7 الكيسان تبارك الله راك كبيرين. ها هما غادي ندير لهم الماء الساخن البنات، الماء المغلي ولا الماء الساخن. كنشرح للناس اللي ما كيعرفوش الساخن ولا المغلي. بسم الله غادي ندير باش حتى نعمر زعما يفوت عندي هنا، حيت درتو ديجا هنا عندي هنا. سخنتو على 2 مرات البنات حيت ما عنديش سميتو. غادي ندير حتى يفوت هذا. فوالا هانتوما شفتوا البنات غير باش نشرح لكم شرح مبسط. عندي 7 د الكيسان ودرت الماء حتى يفوت شويه. هانتوما هوب هنا. وغادي بيان سور انا غادي نخليه واحد 5 حتى 10 دقائق البنات. كاين اللي كيخليه هكا وكاين اللي كيغليه. انا جو بريفير نخليه واحد شويه وغتحركوا بواحد ملعقه ديال الخشب البنات. هانتوما غادي نقربوا لكم دو بري mesdames et messieurs. J'espère vous voyez. Regardez. هما البنات غتحركوا بهذا الخشب ديال معلقه ولا احسن هذا تيكون زوين البنات هذا. وخليوه 5 حتى 10 دقائق حتى يغلى واحد شويه غير شويه. ويا بخي غادي ندوزو في لامولينكس. فوالا ها هو كيخليه ساعه نص ساعه. انا هذه هي الطريقه الصحيحه باش غادي نديرو. الماء ساخن مغلي غادي نخليه قلت لكم عيد 5 حتى 10 دقائق البنات. ونرجع معكم باش نديرو في لاكوكوط. البنات من بعد خليته واحد 5 حتى 10 دقائق. هانتوما كتشوفوا راه كتشوفوا تنقول ديما كتشوفوا. دروكا المرحله الثانيه البنات غادي
هاد المولينكس غادي نميكسيه واحد شويه. ما نديرهاوش شي بيتيز هكا حيت كيكون بعض المرات هنا سخون كننسى. دروكا اش غادي ندير البنات، غادي نطحنو. غنطحنو مزيان وغادي نصفيه امامكم احبائي مشاهدينا الكرام. غادي نقشر عليكم عاود شويه اخواتي اخواتي. الدنيا دايزه البنات دايزه، اللهم الواحد يتقشب. فوالا maintenant je veux mouliner. هانتوما غادي نقرب لكم شويه باش ما يتحرق ليا. جيسبر انا كي درت هادي لا مش تفرجيني بعض المرات كلشي كيكون مقلوب. عليه اوني فا بسم الله البنات. غنطحنو سمحوا لي مع الصداع، غادي نطحنو غير هذا الاول، الثاني ما غاديش ندير معكم باش ما نطولش الفيديو. مره البنات الا عندكم بحال هاد لي زاباراي، انا راه خسروا ليا بزاف دي زاباراي، مره ملي كتشعلوا بقى مره طفيوها شويه وحبسوا وديروا. مزيان بنات، خصو يطحن مزيان. كنتحضر باش نشوف ليه نوري لكم. غادي نعس. سي بون. غنوريكم غير المرحله الاولى يا بنات، والثانيه غادي نكونتيني توت سول. جو كونتيني توت سول افير. انتما كتشوفوا البنات غادي هنا افون درت واحد لاباسوار اللي عندكم بحال هادي ولا الصفايه اللي اي حاجه عندكم، اي حاجه انتما ديروا هنا بيان سور باش نصفيه. ديروا القياس اللي غتهز لكم سميتو هادي. هانتوما معايا كتزقيه شويه هادي، وهذا سخون. المهم دير اي سخون. اللي بغا يدير الماساج ديال يدينا البنات يديروا هنا. شو دوفو. المهم البنات غادي ماش غادي نكمل بوحدي حيت سخون. غتعصروه مزيان حتى يخرج لكم هذا سميتو هذا الحليب. هانتوما كتشوفوا الحليب ديال كاو ديال الهند، وهنا غادي تعصروه مزيان حتى يكون زعما مابقى فيه حتى شي حاجه، غير انا راه حين سخون تسنيت عليه بلا واحد 10 دقائق ما باش يسخن. عندي واحد الرونديفو ما بغيتش نخليه هكا. غادي البنات غادي نديرو انا غادي نعصرو مزيان ونرجع معكم. البنات غير قبيله باش نقول لكم راه خليته تبرد واحد شويه حيت باش نعصرو ما قدرتش، سخون شويه وانا زربانه. هانتوما كتشوفوا عاود درت جوج صفايات، واحد الصفايه هنا هادي الكبيره هادي، ودرت عليها هادي، ودرتوها البنات في هاد الزيف ديال حياتي. الزيف زعما باش ما يخرجوش زعما هاد سميتو. نتوما كتشوفوا سي فاسيل ملي كيكون البنات بارد شويه تنقدروا نتحكموا في يدينا باش نعصروا وديروا غير لا كونتيتي اللي تقدروا تعصروا، ما ديروش زعما بزاف. صافي عصروا مزيان حتى ما يبقاش الماء. حنا غنديرو
نزيدو الجنون ديالنا هنا صافي. ايبا فوالا غادي نديرو هنا يا البنات. غادي تشوفوا مي غنوري لكم. هانتوما نوري لكم النتيجه. تيكون فيه شويه البنات شويه الالوان وشويه ديال الزبل، مي النتيجه كتكون مبهره، تتكون زوينه. عاد غادي نخليها بخي حيت تمشى عليا الحال. هانتوما كتشوفوا لا كونتيتي البنات اللي خرجت في 7 ديال الكيسان، تبارك الله ما شاء الله. هانتوما كتشوفوا لو كبير كبير، ولكن بيان سيغ غادي يكون بارد في الثلاجه وغادي تبقى غير لا كونتيتي صغيره، غيبقى الماء تحت وجوز الهندي غادي يبقى الفوق. وهادي عندي جوج بولات البنات، وهادشي اللي بقى نتوما كتشوفوا ما ترميوش راه حتى هو نديروه نشروه في شي دغاش، شي زار، شي زعما نطخشو وخليوه حتى يبس واستعملوه للحلويات. هو ما غاديش يخسر. هانتوما معايا فوالا شوفوا البنات. Et ben voilà, je vous laisse parce que j'ai mon rendez-vous. البنات غادي البنات الرجاله وكل شيء غادي نهضر معكم. استسمح غادي ندير الكاميرا ديالي باش نهضر معكم على خاطري. دروكا كملت انا كملت البنات، وغادي نديرو في الثلاجه. غادي نفيلميه شويه بواحد الفيلم ديال الميكا، هو الفيلم هذا. استسمح هذا هانتوما كتشوفوا غادي نفيلميه بهذا. سمحوا لي حيت هنا الكاميرا كدرت الكاميرا غادي نفيلميه بهذا وغادي نفيلميه. خلينا كاع ندور لكم واحد شويه هنا باش تشوفوا زعما لي بوز ديالي والفيتو ديالي ها هما. وغادي نديرو في الثلاجه وغادي نخليوها البنات ليله كامله، ما تخليوش يومين و 3 ايام. كاينين الناس اللي تيخليوه 3 ايام زعما يكون ما تخليوه تيكون بارد بحال داك الثلج ديال جبال الاطلس حيت دوكا انا من الاطلس جبال الاطلس كيكون بحال الحجر ابخي ما فيهش زعما باش دوبي داكشي ما تيبقاش فيه. ساعه كامله يكفي. وان شاء الله نرجع معكم باش نوري لكم النتيجه. بقاو معايا وما تمشيوش بعيد. دروك غادي نمشي وغادي نخليه في الثلاجه ينعس واحد شويه تقولوا انا شاربه، لا ما شارباش، ما تنكليش بطنشرب. الحمد لله على نتيجتي. هذه 34 عام في فرنسا ولم اتغير شكلي. شوفوا البنات كي جاتكم الكسوه المغربيه، كي جاتكم الزي المغربي. ايوا هانتوما مرحبا يا لالا، مرحبا يا سيدي، مرحبا يا لالا، مرحبا يا سيدي، مرحبا ايما ما نكثرش عليكم. توت الوغ باش نوري لكم لا سويت. حبيباتي غادي دروكا غادي نحيدو الثلج. دروكا حليت هذا باش يسخن. هانتوما المهم هانتوما تشوفوا كي داير. المهم دوكا راه كيتهرس، نقطروه مزيان البنات، ماكسيموم تقطروه شويه. المهم داك الماء راه غادي يتسطى في الاول كي كيكون. هانتوما ماكسيموم غادي تقطروه وغادي نديرو هنا نقص ليه المهم الماء غادي يبقى لتحت والزيت غادي
غادي يبان ان شاء الله. ها الاولاني غادي نجبدو باش نحركوه. البنات درتو من البارحه، يلا طليت على واحد في الليل خرج ليا مزيان، درتو في القرعه باش نوري لكم الكيفيه ديالو. المهم الا خرج لكم غير نص قرعه راه سي بون، الا خرج لكم غير شويه راه مزيانه. حيت قلت لكم داكشي علاش درت انا 7 الكيسان باش يلا باش يخرج شويه. هذا زعما راه بيو لاكام ديال كارين نور. هانتوما هذا غادي نصفيه البنات باش الا بقى فيه شويه نهزو غير شويه ماشي يبقى بزاف. بسم الله. غير شويه هادشي اللي بقى غادي نديرو هنا. بنات غادي نمسح هادشي اللي كنبغيش. ايوا ديروا العافيه البنات، نقصوا ليها شويه، نقصوا. وغنقرب لكم شويه باش نحرك شويه. كنظن واش بان لكم البنات ولا لا عرف هو. المهم انا نقص ليه العافيه وغادي يبقى يدور بشويه. نتوما جيسبر يبان لكم البنات حيت هازه الكاميرا ودورتها باش يبان فريمون. نتوما وصافي تحركوا شويه بشويه حتى تبقى الزيت بوحدها، ودوك التكلتات تيكون بحال الفرماج. داكشي اللي خايب تيكون بحال الفرماج، وداكشي اللي زوين تيكون بحال الزيت. متخليوش بزاف، 5 حتى 10 دقائق تيبان لينا زعما. هانتوما بقى تحركوا. قرب الكاميرا. البنات غادي نبقى نحركوا حتى يوجد ان شاء الله نوري لكم. البنات انا باقي كنحرك، هانتوما كتشوفوا نعطيه الخاطر ديالو. كما قلت لكم تبقى الزيت بوحدها، ويبقى داك بحال داك الفرماج كيبقى بوحدو، كيكون داك شويه بحال ديك دي غريمون بوحدهم، والزيت كتبقى بوحدها. انا كندير في لاكام ديالي كارين نور. البنات راه ما كاين من احسن من الحاجات دار في الدار في كلشي، في زعما الحوايج زوينين يتكالوا وداروا في الوجه ديالنا. الوجه ديالنا هو المرآة ديالنا. ملي كنضحكوا ملي كنكونوا اي حاجه الوجه فاش كتبان. هما البنات هاد التكتلات كيبقى تيبانوا. نقص
فيها شويه باش نجهد ليها. بنات مره اخرى ان شاء الله غادي ندير لكم الوصفه ديال الزيت، الزيت ديال الشعر البنات. راه جربتها باش ما نكذبش عليكم، ها نتوما جربتها. درت 2 قراعي، القراعي الهضره كتجبدوها. القراعي البنات درتهم، ها نتوما كتشوفوا، باش ما تكذبوش عليا، ما نقول لكمش كنكذب. جربتهم وخديتهم بهاد الميكا كحله باش الضو ما يدخلش. غادي نوريكم الوحده، حيت انا ما كنوريكم شي حاجه حتى كنجربها، وسبحان الله جربتها. حيت شعري جيت من المغرب قطعته حتى لهنا، ها هو طويل. بنتي تبارك الله راه فايت لها الفيس ديالها وراه قطعاتو. قالت لك مامون، قالت لك كنحشم ملي كندوز كيقولوا لي عندك الشعر بحال اللي سوختي. البنات عرفتي البنات تيكونوا شويه غيارات وقطعات، وعاود درك راه وصل لها غير هنا صافي وسبيت. ها نتوما البنات، ها درتو داك المسائل كلشي درت فيها، ومره كنحركها. المهم باش ما نطولش معكم دابا، باش نقول لكم شنو كاين. درت 2 قراعي البنات. شاك فوا كنبغي نغسل شعري كندير كنعمرو ونغسلو. المهم غادي نقول لكم كلشي. هذا غير باش نجرب، زعما باش نوجد لكم، وان شاء الله ملي غادي نوري لكم غادي نقول لكم المقادير وكلشي. كنعا وعدتكم. فوالا درتو البنات في القراعي وغلفتو باش ما الضو، حيت عندي الضو يلاه كيدخل ليا من هاد الشرجم، ما كيدخلش ليا من هاد الجهه. عرفتو كما كنقول لكم ديما الدار تيكون فيها واحد شويه الديفو. الدار كبيره عندي تبارك الله، ولكن الضو في الكوزينه ما كيدخلش. والو يلاه كنصور لكم بهاد الجواه صافي. صافي نسوكيبي بهذا ديالي. الحاجه الزوينه ديما تيكون فيها الصعوبات وتيكون فيها شويه ديال سمي مشقه، ولكن كتكون النتيجه مبهره البنات. والحاجه الوحيده الواحد ملي يدير الحاجه تيجربها. انا الله شاهد بيا، حتى كنجرب اي حاجه في كاطو في كلشي باش ما نتخيبش معكم، وباش نكون اليز ما نكون مرتاحه ملي كنشرح لكم. انا ديجا عارفه داكشي باش نشرح لكم. البنات كنتمنى نال ارضاكم، وما الله ما يحشمنيش معكم ان شاء الله. ومسيره موفقه للجميع ليا وليكم. اللي كيتمنى شي حاجه الله يعطيها ليه في الزواج، في الولاده، في الصحه، في الخدمه، كلشي. الله ييسر اموركم. ايوا صافي، ويد الله مع الجماعه البنات. تعاونوا وتساعدوا. اللي عنده ما يدير، اللي عنده ما يعطي، اللي عنده ما يصدق. ايزي سالافي. الدنيا هاديه ودايزه، اللي دايما هي اللي كنموتو كنمشيو بلاصتنا، هي اللي هذيك هي الدائمه، ماشي الدنيا راه غير ان باساج. راه مشات العين، حنا كنعيشوا بزاف ولكن كنصحابوا راه عشنا بزاف، راه غير مشات العين في الدنيا. ايوا الله يهدينا ويهدي ما خلق البنات. انا غنمشي نوري لكم التكتلات، كيكون بحال اكليل الجبل. استسمح البنات، عندي الباب الحل. البنات سمحوا لي، هذه الجاره ديالي اللي قالت لك قضي لها واحد السيرفيس.
باقي كنهضروا، الواحد يقضي الحاجه اللي زعما يساعد واحد يساعدو. كنساعدها وكتساعدني. ايوا البنات كنقول لكم تيكون بحال هكا، تيكون بحال هاد الاكليل، هاد الاكليل هذا بحال اللبن وتتبقى غير الزيت. تتبقى غير الزيت البنات. صافي البنات باش ما نكثرش معكم، نخليكم وان شاء الله باش حتى كلشي يوجد نوري لكم. البنات نتوما كتشوفوا كي كيكون في الاخر تيكون النتيجه بحال هكا. تكون الزيت بوحدها، الزيت ديال هذا وهذا هو اللي غادي نرميو. هانتوما غادي نوري لكم غير باش تشوفوا. بقى ديروا في العافيه مهيله حتى كلشي كيمشي. هذا تيكون هذا الاكليل بحال الاكليل ديال الفرماج. وها هي الزيت هي الفغي الزيت هي هذه. هانتوما دروك ان شاء الله غادي نصفيه. هانتوما معايا والنتيجه مبهره. اصلا البنات الواحد الحاجه اللي دار الحاجه شي حاجه بيو تتكون زوينه. صفيت شويه البارحه البنات، درتو فواحد الطاسه باش نوري لكم زعما النتيجه كي كتكون. هذا هو خليته بوحدو. البنات النتيجه امامكم، امام اعينكم احبائي مشاهدينا الكرام. هانتوما هذا تتبقى فيه الزيت. شوفوا واش تيبقى البنات. هانتوما معايا ما تمشيوش بعيد. البنات جيسبيغ واش نقدر نديرو حيت سخون فريمون. خفت ندير شي بيتيز. يلا معايا غادي نصفي عاود من جديد. هانتوما معايا غادي عاد نصفيها البنات هنا. شوفوا البنات الا عطوكم غير هاد شويه، هذا هو الفغي الزيت ديال الكاوز. هكذاك البارح درت معاكم واحد شويه باش نشوفوا كي كيكون الا قصح. غادي نوري لكم امام اعينكم احبائي الكرام. كنضحك معاكم. انا باش نوري لكم البنات النتيجه هي هذه. هذا هو الفغي زيت الجو. شوفوا 7 الكيسان زعما زيت باش خرج لي هذا واحد شويه. البارح طليت عليه وذوبته ودرت واحد البواطه كان فيها ديجا الكاريتي اللي كنت كنشري في اوشو، وذوبته هذاك رميته ودرت فيه الاخر باش نشوف كي كيكون. ها انتما النتيجه كي كتكون. زيت الجوز اللي كتقول الجوز، زيت الجوز الفغي البنات. ها انتما كديروا شي حاجه لوجهكم. سي فري انا كنستعملو ماشي بزاف، انا كنديرو بزاف في الرجلين ديالي صافي. هانتوما ايوا ولا عجبتكم النتيجه لا غام دو كارينور ما تنساوش كترو. بغيت نكمل الشروط ديالي واك يا اهل القبائل فيكم. المهم تنضحك معكم، انا نشيطه، قلت نكون نشيطه صافي غير واحد بقى يحشم نبقى ندير معكم شويه الكنيول. المهم هذا الشيء الا عجبكم ما تنساوش. جزاكم الله خير، كنحبكم كنبغيكم، وغادي نوري لكم النتيجه الاخرى امام اعينكم.
قلت لكم درت النص ذوبتو في الليل ودرتو في القرعه. هانتوما القرعه كاع كي دايره هذا البنات، حيت كتعدي هاد القرعه حتى هي وخبيتها، وها هي النتيجه انتو تشوفوا. والله البنات كيجي زوين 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 زوين. ندير لكم الزيت، ما عرفتش كتبان لكم في الكاميرا ولا لا. هانتوما بزاف كاع بزاف. ها شوفوا هنا كيبان الزيت. هانتوما معايا، انا كانت لي كنديرو بزاف البنات القدام ديالي الرجلين ديالي. بوغكوا با علاش الفيزاج او الشعر حتى هو، حيت اما الحاجه تتقوي البيو ما كضرش. هانتوما احسن هذا من الزيت والله. وشوفوا بغيتو ديروا فيها هذيك لي بارفان باش تعطر لكم الزيت زوينه، تعطر لكم هذا ديالكم ديروا. انا كنخليه هكاك والله، كنخليه بيو وصافي البنات. ها هو لاكام ديالي، نقدموا لكم لاكام بيو كاريمور، هادشي كيزلق ليا. هانتوما الا عجبتكم الوصفه كنعاودها ونكررها. جزاكم الله خيرا، شكرا. كنقول لكم رافقتكم السلامه، السلام عليكم، باي. جو vous aime حبوباتي.